السلام عليكم مشاهدينا الكرام، حلقتنا للكاميرا الخفية لنهار اليوم تأتيكم من ولاية عنابة وبالضبط أمام محلات عصام لبيع الألبسة، وحيشاركني في هذا المقلب الممثل سلطان. تابعوا معنا. صديقي عاوني فيه ندخلوه. ولا اخويا ولا. صاحبي تعاوني فيه الله يسلمك باش ندخلوه. يا ملك انا خلعني يا نخمم علاه ندوم الناس الكل قال لي ليا ما فهمتي بديت نطايد نسيت تريح طيرتيها لي يا صاحبي واحد غلط يا تعاوني ندخلو لداخل سكا يتكسر. هذا صاحبي تعاوني الله يسترك، تعاوني ندخلوه. خويا تعاوني، عاوني ندخلوه. وحيطيح لي حبيبي تعاوني فيه. اصبر شوي، ريب عليا، ريب عليا سونس مان. صاحبي تعاوني، عاوني الله يسترك. عاوني. دخلوها. صاحبي الله ينورك تعاوني، تعاوني صاحبي. حيطيح لي، حيطيح لي ندخلوه لداخل. شو واحد عاوني كاع قاعدين تشوفوا. رفد ملها، رفد ملها. بزاف. عاوني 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 الله يستر. اكتيف اكتيف اخلع اخلع. عاوني عاوني الله يسترك ندخلوه. اصبر. سمحت يا سرق ومسلاني انا ما قدرتش والله ما قدرتش. عاوني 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 خويا الله يسترك ندخلوه. صاحبي تعاوني الله يحفظك. عاوني فيه ندخلوه. صاحبي تعاوني ندخلوه الله يسترك خويا. تعاوني ندخلوه داخل ندخلوه حكمه. شفيديني يا خويا. مسكين كان مدوخ فطن. يرحم الشيخ باش ندخلوه صديقي، باش ندخلوه عاوني باش. صاحبي الله يسترك تعاونوني ندخلوه. عاوني الله يسترك، عاوني الله يسترك. روح مليح، روح مليح، روح مليح. تعاوني عمو. وي تعاوني. سمح عم به عم به عم بس. التمه التمه. عاوني خويا الله يسترك. عاوني. ابدا الفيستا تاعي سرقوها لي من الحبل تاع نشير ولازم اليوم نلقاه، اليوم نلقاه. على سلامتكم مشاهدينا الكرام، راكم في عدد جديد من الكاميرا كاشي ديالنا، ربي يجيب الخير في الحالات تاع نهار اليوم. شوفوا معنا. دقيقة دقيقة دقيقة، اخو هاد الفيستا منين جبتها؟ الفيستا هادي منين جبتها؟ سرقوها لنا غير كيما منشير على بالك. اصبر شو، اصبر اصبر، اروح شو، اروح اروح. منين جبت هاد الفيستا؟ شريتها. منين شريتها؟ من VIP. واخا باك هاد الفيستا غير كيما سرقوها لنا من شهر. والله غير شي راه يدك شي دام VIP. راك تقعد بيا اخو. 240. انت واش دخلك؟ واش دخلنا؟ اصبر، واش دخلك؟ ايه خوك، إيه معليش تقدر تدخل روحك انت هادي شكون؟ هذا خلينا منه. روح ما روح روح، راني نهضر معاك. نروح وخلينا منه. يا ضربك وروح. هذا كان كبير عليكم انتم، باك كاع كيما راكم. شريتها ما فيها. اسمع لي نسقسيك، كي تلايم كاع الاعمار تاعكم ما يلحقوش العمر تاعي، راني كبير عليكم، هضر بالعقل. عندها trois شريتها. فيستاتي هادي سرقوها لي من شي، راني نسقسي عليها، انت عليك الطير. يا اخو ما كاينش مشكل، روح. زعما ما تحبش ضيعت لك وقتك. سي ضيعت لي وقتي، تحب دوكا روحوا ال VIP ولا عندك طوموبيل ركبوا روحوا ال VIP، سقسي يقولوا شحال. ما كاش منهم هاد الفيس. trois jours عند شريتها عند VIP، بقات له حبه الاخرى شريتها عندها trois jours شريتها. يا خو هادي احنا نسكنوا premier étage بنشير، من شير داوها لنا premier étage. نسكن في كلمة فرنسا. يا هادي يسكن في كاليتوس. شكون في كاليتوس؟ جابني كلمة. وعلى اللي يسكن في كاليتوس يساق في كاليتوس. قال لك. انا قلت لك شريتها من VIP، دوكا عندك طوموبيل ركبوا روحوا عند VIP، قول له شراها عندك. روحوا للدار نجيب لك ال bon VIP، مد لك واحد ال bon. عندك ال bon تاعها؟ او في الدار، روحوا للدار نجيب لك ال bon. واللي سرقوها لي من شهر وين راهي؟ تسقسي فيا ولا انا على بالي شكون سرقها لك. ما كاش منها زوج. هادي جابها. نديك للحومه كاع ملابسينهم، نديك للحومه اخو. انا يا خو على بالي باللي انت، ودوك نصورك يا خو، راني شاكي. راني شاكي يا خو. دير لك زام ولا هذا؟ حرش براء دير عليه ولا؟ صحيح. دير عليه يا خو، رجليها صحيح. صحيح. هاي شو، اروح اروح. كاميرا مخفية. ايه مليحة كاميرا مخفية. كاميرا cachée يديرهم في التلفزيون. المهم في السادي تاعك انا نقصرو برك. على بالي. قلنا حاجة رمضان. راك حتجوز في رمضان في النهار. قول لهم صحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير. يا خو دقيقة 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 نسقسيك. يا خو منين جبت الفيستا؟ هادي اللي لابسها الزرقاء. كيفاش؟ عندها مدة وهي عندي يا خو. ها هو ما شكيتش خو. ها هو عندها مدة. هادي غير كيما سرقوها لنا من شهر خو. لا لا خو. كيفاش راني غلط؟ كاينة وحدة هادي لقيت منها زوج. انا منها يا خو 70,000 وحدة. بالغوص بالاحمر يا يكون. يا خو منك sérieux لا قصة. كنت قاعد بيا دوك راني نضيع في وقتي معاك، راني كنت قاعد منا عندي شهر وانا نحوس عليها الفيستا هادي. علاه؟ ما امنتنيش كي قلت لك، ما امنتنيش كي قلت لك سرقوها لنا من شهر. نساومك علاه جيت قلت لك هاد الفيستا سرقوها لي؟ بصح ما قلتلكش على هاد الفيستا، ما قلتلكش على هاد الفيستا، قلت لك على هاد الفيستا. يا خو ني شاكي على بالك. شكي نجي معاك commissariat يا خو، يا خو الله يهديك يا حق ربي الله يهديك. سمح لي دقيقة، داوه لي من شهر انا نسكت، داو لي الفيستا من شهر انا نسكت، شفتها انا شفتها بعيني نسكت. يا خو عندك كان فيستا وحده هكذايا في الجزائر. هبطوها لي من الانجليز خو. هذه تركيا واسمها من الانجليز، تشت انت مع بالك. ارواح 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 دقيقة، ارواح ارواح ارواح، راني نهضر معاك. راني نهضر معاك. كيفاش تدور عباك مع منك تهضر ولا ما على بالك؟ مع من راني نهضر؟ راك تهضر مع واحد 6 سنين كراطي. اروح عادل. اروح اروح عادل، اروح اروح، هاي caméra cachée caméra. اسمح لنا اخو les hommes، اسمح لنا قلقناك. ما كاش منها نشير، ما كان منها فيستا، ما كان. اسمح لي حبيبي. معليش. قلنا حاجة رمضان. صحة فطوركم وصحة رمضانكم. اعطيني فيستاتي.